السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوف معكم compteur synchrone incomplet. OK، donc هنا غادي نحاول نبدا معكم يعني في البداية أولا يعني ب les compteurs synchrones modulo 3 à base des bascules D. هنا باش نصاوبو هاد les compteurs synchrones incomplets حتى هما كنديرو فيهم نفس الطريقة اللي كنت شفت معكم سابقا، مفهوم؟ يعني بحال les compteurs synchrones les complets. Donc هنا la remarque ديالنا، pour réaliser un circuit d'un compteur synchrone on doit faire trois étapes. La première étape اللي هي établir la table de vérité, la deuxième étape diagramme de Karnaugh, et la troisième étape tracer le schéma. واضح؟ Très bien. Donc غادي نحاول نخدم معكم يعني هاد l'exemple، وفي الفيديوهات المقبلة غادي نعطيكم des exercices اللي يمكن لكم تخدموهم نتوما ان شاء الله. Donc هنا اول étape اللي غادي نحتاجو اللي هي قلنا établir la table de vérité. غادي نحاولوا نرسمو هنايا الطابلو ديالنا كما غتلاحظوا معايا، يعني غادي نحاولوا نرسموه بحال يعني داك الطابلو اللي كنت شفت معكم في la vidéo ديال compteur synchrone modulo 4. OK، غير الفرق بيناتهم يعني هنا غادي نديرو غير 3 ديال الارقام فقط. في modulo 4 كنا درنا 4 ديال الارقام، في modulo 3 غادي نديرو 3 ديال الارقام. OK، donc هاد البلاصة نحطو فيها la sortie، هنايا les entrées، نديرو هنا l'état présent، هنا l'état futur، وهنايا يعني les entrées obligées. Donc هنا غادي نديرو les nombres ديالنا en décimal. غادي يبان لينا هنايا 0 1 2 فقط. OK، ديك 3 ما درناهاش حيت حنا بغينا غير 3 ديال الارقام هنا فقط. كما كتلاحظوا معايا من عندنا 0 و 1 و 2 يعني 3 ديال الارقام، داكشي علاش كيتسمى يعني modulo 3. هنايا غادي نديرو QB et QA. نحاولوا نحطوا les combinaisons ديالنا، يعني بالنسبة للرقم 0 les combinaisons ديالو هما 0 0، بالنسبة للرقم 1 les combinaisons ديالو هما 0 1، وبالنسبة للرقم 2 les combinaisons ديالو هما 1 0. دابا غادي نديرو هنايا les nombres plus، يعني les nombres en décimal ديال l'état futur. يعني هنا الا كان عندنا حنايا 0 في l'état futur، اشنو غادي نبغيو يبان ان شاء الله؟ غادي نبغيو يبان لينا رقم 1. OK، très bien. نديرو هنايا QB plus et QA plus. OK، باش نحاولو نديرو les combinaisons ديالو. كما كنعرفوا ان les combinaisons تاع رقم 1 هما 0 1. دابا بالنسبة لهاد السطر الثاني عندنا فيه 1، يعني في l'état futur اشنو غنبغيو يبان لينا؟ غادي نبغيو يبان رقم 2. OK، les combinaisons ديالو هما 1 0. وبالنسبة لهاد السطر الاخير اللي بقى لينا يعني عندنا فيه رقم 2 في l'état futur غادي نبغيو يبان رقم 0، les combinaisons ديالو هما 0 0. Très bien. بالنسبة لهاد ال colonne الاخير اللي بقى لينا غادي نديرو فيه DB et DA، يعني les entrées obligées. واحد les entrées خاصنا ندخلو ليهم شي حاجة ضروري. باش نعمرو حنا هاد les entrées obligées منين كنجيبوهم؟ يكفي فقط اننا ناخدو هاد les combinaisons ديال l'état futur. OK، وكنعاودو نكتبوهم هنايا، وهكا كنكونو صاوبنا la table de vérité ديالنا. نشوفو دابا بالنسبة la deuxième étape اللي هي diagramme de Karnaugh. Donc حنا كنا شفنا يعني في la table de vérité ديالنا عندنا جوج ديال les sorties، اذا غادي نحتاجو لواحد ال diagramme de Karnaugh اللي غيكونوا فيه جوج أس جوج اللي هما 4 ديال الخانات. OK، donc نرسمو هنايا الطابلو ديالنا ولا ال diagramme ديالنا de Karnaugh بطريقة عاديه، يكونوا فيه اربعة ديال الخانات. هنا غادي نديرو QB et QA، هنا 0 1 0 1. نعاودو نرسمو واحد diagramme de Karnaugh اخر بنفس الطريقه. هنا نحطو la table de vérité ديالنا. حنا دابا في هاد ال tableau de vérité ديالنا شنو هي البلاصة اللي كتهمنا فيه من الدرجة الاولى؟ اللي كتهمنا هي les sorties obligées. Donc هادشي اللي غادي نحاولو ناخدو. Donc نحاولو دابا نعمرو diagramme de Karnaugh ديالنا، بحيث هنايا غيكون ديال DB وهنا غيكون ديال DA. كما كنعرفوا يعني كنبداو من الفوق لتحت الا كان عندنا compteur، يعني الا كان عندنا compteur مرتب. OK، donc غادي نبداو هنايا عندنا 0 غنكتبوه هنا، عندنا هنايا 1 في الجهة الاخرى عندنا فيها 0، وفي هذه الخانة الاخيرة اللي بقات لينا ما عندناش فيها الرقم اللي نقدروا نحطوه، كنديروا فيه X. OK، يعني واحد l'état تقدر تكون فيها 0 يقدر يكون فيها 1. بالنسبة لهاد diagramme de Karnaugh الثاني، يعني غنبداو من الفوق لتحت حتى هو. Donc غادي نديرو 1 0 0 والخانه الاخيرة غنديرو فيها X. مزيان. دابا غادي نحاولوا نديرو يعني الطريقة ديال les groupes. كما كتلاحظوا معايا في هاد diagramme de Karnaugh الاول عندنا ال groupe ديالنا اللي هو هذا، بحيث جمعنا A مع X. OK، كما قلت لكم هاد X كيقدر يكون اما 0 اما 1، يعني بحال الجوكير ديالك، يعني كتقدر تستعملو كما بغيتي انت. مفهوم؟ هنا ما خديناش غير واحد بوحدو، خدينا واحد مع X باش يسهل لينا في l'équation ديالنا. واضح؟ دابا نحاولوا نجبدوا l'équation ديالنا ديال هاد ال groupe. كما كتلاحظوا معايا هنايا كاين عندنا في الفوق كاين عندنا QA فيها 1 وما كيتبدلش، donc ال réponse ديالنا غيكون هو QA. بالنسبة ل QB راه كنلاحظوا انها كتبدل. واضح؟ Donc هذه هي l'équation ديالنا الاولى. نشوفوا بالنسبة لل diagramme de Karnaugh الثاني، كنلاحظوا كاين عندنا واحد ال groupe اللي هو فيه غير رقم واحد، هنا ما نقدروش نشدو معاه هاد X. OK، donc يبقى لينا هاد واحد بوحدو. نحاولوا نجبدو l'équation ديالو. كما كتلاحظوا معايا هاد واحد ولا هاد QA فيها 0 وما كتبدلش، اذا هي QA barre، وعندنا QB حتى هي فيها 0، donc غادا تكون هي QB barre. وهذه هي l'équation الثانية ديالنا. دابا غادي ندوزو la troisième étape اللي هي tracer le schéma. نحطو l'équation الاولى اللي لقينا ديال DA و l'équation الثانية ديال DB. بما انه كما كنت قلت لكم عندنا جوج ديال les sorties، غادي نحتاجو جوج ديال les bascules. نرسمو ال bascule الاول ديالنا ونحطو هنايا ال bascule الثاني. اول حاجة اللي غادي نحاولو نديرو هي نرسمو الجهاز ديال l'horloge. غادي نبرونشيوه مع l'entrée ديال l'horloge ديال ال bascule الاول، وايضا غادي نحاولو نبرونشيوه مع l'entrée ديال l'horloge ديال ال bascule الثاني. هكا باش كيتسمى عندنا يعني compteur synchrone. دابا غادي نحاولو نصوبو يعني DA، l'équation ديالنا ديال DA. هنا كنلاحظوا اننا كنحتاجو لواحد ال porte logique ديال ال et. OK، نرسموه هنايا. غادي ناخدو دابا la sortie QA barre، غادي نبرونشيوها مع واحد l'entrée ديال ال porte logique ديالنا ديال et، وغادي ناخدو ايضا يعني un fil من la sortie ديال QB barre، غادي نبرونشيوها مع l'entrée الثانية ديال porte logique. وهكا كنكونوا يعني صاوبنا بالنسبة L'équation DA. بالنسبة ل DB كنلاحظوا انها بسيطه، يعني يكفي اننا ناخذ غير QA. غادي ناخذ QA ونبرونشيوها مع l'entrée DB. اخر حاجة بقات لينا هي نخرجوا les sorties ديالنا. Donc غادي نخرجوا هنايا un fil غنسميوه QA، وهنايا ايضا غنسميوه QB. وهكا كنكونوا صوبنا ال schéma ديالنا ديال compteur synchrone modulo 3 à base des bascules D. يلا الشباب، نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو. ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب كتشجيعكم لينا على تقديم المزيد ان شاء الله. والى فيديو مقبل بحول الله. تحياتي لكم، كان معكم الياس موزوني من قناة نيرو اكاديمي، وما توفيقنا الا بالله.